الأمازيغ لا يزول، عمري رضا بالذل، حر وحالي ما يتبدل. من صغري وانا غلطان، قالوا لي كذوب وبهتان، واخا تبدل انسان امازيغي وعالي الشان. يا تامزغ شحال بكيت عالتاريخ اللي ما قريت، انا ما بعت ما شريت، ردك وهواك اللي حبيت. ازول ازول ازول، اصلي امازيغي لا يزول، عمري رضا بالذل، حر وحالي ما يتبدل. ازول ازول ازول، اصلي امازيغي لا يزول، ازول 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 ازول، اصلي امازيغي لا يزول، لا يزول، لا يزول. اوهوي. تحركت جيوش المسلمين نحو بلبيس، فوصلت أخبارهم لمقوقس مصر. واش عارف راسك اش كتقول؟ متأكد مولاي، صحاب محمد اللي هجموا علينا. ياك صيفط لمحمد جوج تيتيزات cadeau. ما دير خير ما يطرابس. الحياة ولات القحاء. وفين وصلوا دابا؟ غاديين لبلبيس. ناري ناري ناري، اولي وحدي اولي وحدي. امي امي امي. مالك مولاي؟ بنتي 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 بنتي. مالها؟ تا واش باغي تسطوني؟ راه بنتي تما غيشدوها غيتكرفسوا عليها صاحبي. اوه، مازال ما مشاتش عند راجلها. ومشات توجدت في بلبيس قبل ما تكمل الطريق. ما تخافش، الاميرة نحميوها برواحنا. يا ولد القحبه، راه قبل ما تحميها انت غيكونوا دوروها هذوك المعفنين. نصيفطوا الجيوش. وجيبوا لي دابا اسرع عود كاين هنا. وراه جبدا من هنا لبلبيس، العود ماشي باللارج. وماشي سوقي، عطيو القرقوبي، عطيو l'extra، ماشي شغلي. ومولاي الرجوع لسيد المسيح، اجي نصلي ونطلبوا الروح القدس ينقذ الاميرة. عرفتي طرا لها شي حاجة صاحبي، راه الحياة ما غتبقى عندها الثمن. غير تاحا مولاي، الجيش في بلبيس غيدير الواجب. عندي فكرة، علاش ما نقولوش للعسكر ديالنا في بابليون يمشيو يحاميو على الاميرة؟ بابليون قريبه لتما. واعر انت والله، تا فكرة مقوده. شوف لي احسن حمامه كاينه هنا لونسيها، وقول لهم غير توصلوا من البرية لهيه ينوضوا يدافعوا على بنتي. هي الاولى. وحق اليسوع صليبو تا غنتقم من هاد هداوه. وداك مربع الراس ديال السيمو ندمت علاش عطيتو يغمس، وزدتو احسن بغل عندي باش عرفني مكلخ. اودي غير خليها على مريم مترب. لا والسعودية قلنا هانيه، هاجموا العراق كنا غندوزوها بجغيمات الماء، دازوا للشام قلنا صافي الله يجعل البركة. دابا وصلات بهم القباحه وصلوا حتى لباب دارنا. الهيماج غيبقاو ديما هيماج. بينما كانت حمامة المقوقس تطير نحو قلعة بابليون، كان عمرو بن العاص وجيشه على مشارف مدينة بلبيس. والتخيس الطروفة الملاح. راه بالراح. وناري قلبي الصغير لا يتحمل. والمكابيت واش ما كتشبعوش؟ خليونا نستعمروا المدينة ونفرقوا الطبابن من بعد. وصافي ربحنا. وفين بنت المقوقز؟ وغتكون هربات. ما عندها فين تمشي. غتمشي تقود، ما عندنا ما نديرو بها. الله ينعل الغبي اللي حطك. بنت المقوقز علاش جينا هنا اصلا؟ واو د العاص، مالك تضيع الحجرة مع دوزيه محلوفه. هادو راه كيعرفوها الحرب والحوا. وفين بنت المقوقز؟ غيكونوا تخباو في الكنيسة. فين هاد الكنيسة؟ ما بان ليا والو. ماشي كاع الكنائس عندهم سمعه، غتكون غير شي دار كيتجمعوا فيها الخوت. انت كي درتي عرفتي هاد الشيء؟ قلتها لي وحده من النصرانيات اللي جاو في حقي. العز العز، سمعوا دابا تحضروا لي الاميرة. حاضر سيدي جاسك. يلا. الله اكبر. في تلك الأثناء في قلعة بابليون وصلت حمامة المقوقس. Mon chef, mon chef. شنو؟ وصلت حمامة من المقوقس. كل واحد فهمه، حنا محتاجين السلاح وهو مصيفط لينا الحمام. نشوفوا، تقدر تكون شي رسالة مهمة. حل القرا نشوفوا. سلام تام بوجود مولانا الإمام. أما بعد، أتمنى أن تجدكم رسالتي هذه وأنتم. تقول لنا المفيد، الله ينعل الزام البوك. حاضر mon chef. بنتي حاصلة في بلبيس، غير توصلكم هذه الرسالة زحفوا بالجيش كامل نقدوها. نقدنا التكرنق، خونا معطل. شنو نقولوا ليه؟ نقول ليه بلبيس مشات خلق، غدا ولا بعد غدا نلقاو مالين سايكوك محاصريننا. عندك يكعى علينا. ما تيحس بالمزود غير اللي مضروب به. بغيتينا نخرجوا من القلعة باش يشدونا ارابا يعريو لينا ترامينا؟ نصيفطوا ليه حمامه. غنديروا ليه vu. ما نصحكش تقصح راسك معاه. باش غيعرف الحمامة ديالو وصلات. سير دفن ربا. حاضر mon chef. بلاتي بلاتي، عندي فكرة احسن. شنو؟ علاش ما نضربوش جوج ترامي بزب واحد؟ نقولوا ليه بنتك هربات وجات عندنا، ولكن ما نقدروش نواعدوك بالحمايه ديالها الا هجموا علينا بنو هلال. صراحة plan هذا. وإلا جاو ما لقاش بنتو عندنا؟ وإلا ما جاش ومشينا كلنا كفته. اللهم يجي ويجيب معاه الجيوش ونسلكوا القضية، وديك الساعة هانيه نكذبوا عليه، نقولوا ليه بنتك شدات الطريق للاسكندريه من كنتي انت جاي عندنا. حس بهاد الخطة نهايتها ما غتكونش زوينة. غادير النية. يسوع غيوقف معانا. وقفت مع كرومين تصلب. عندك شي حل اخر؟ ما بقى والو نشوفوا العجاجه والغباريه دايرة بينا. صافي، صيفط ليه message قول ليه بغيتي بنتك تعيش جيب الجيش كامل وجه. حاضر mon chef. بينما كان الخبر الكاذب في طريقه للمقوقس، سقطت الأميرة في يد المسلمين. سيدي عمر، سيدي عمر. أمضرة. لقينا الأميرة. ها الخبر هاد الزينة، فين هي؟ دايرين بها العسكر. واجيبها بالزربة لا يحويوها. واخا سيدي. دخلت الأميرة على عمرو بن العاص، وكانت حسناء جميلة. مرحبا. مالك مرعود؟ تأدبي مع قائد المسلمين. القائد ما تيحرش الكلاب ديالو يعاملوا الاميرات بحال الزبل. غير سمحي لينا، ما ديرش منا قلة الصواب. انت مالك قيمتي ولا؟ خرجوا عليا، خليوني مع الاميرة الراس في الراس. ها الغدر بدا. واش تخرجوا ولا لا؟ خلينا حقنا من الحلوة. وخرجوا. وبلاد فيع صافي. خرج الجميع واختلى عمرو بن العاص ببنت المقوقس. بغيتي دير ليا ما درتو سبايا او طاس؟ لا حاشا. ياك حلال في دينكم تنعسوا مع السبايا؟ ايه حلال، ولكن انت اميره. تصافيه كانت بنت شرفاء وما عطلهاش رسولكم. وهي بغاتو، شافتو في حلمه. نتوما اللي بغيتو ديروا ليها الشرعية وتتقولوا بنت في حلمه، ما بانش ليكم في الحلم تشدوا حدودكم تبعدوا من بنات الناس؟ دابا مالك جهرتي عليا؟ بغيت غير نهضر معاك. حتى انا تنهضر معاك، ان بعض الظن اثم. انت كي درتي ليها؟ منين جبتي هاد المعلومات كاملة على الاسلام؟ نهار وصلت خبر محمد لمصر، الوالد حار وما عرفش كيفاش يتعامل معاه. ايوا واحد العقل بدا يقول ليه يقدر محمد يكون بصح نبي من عند الله. ايوا انا اللي اقترحت ليه نصيفطوا ليه ماريا وسنين. علاش؟ باش نختبروه. شنو هاد الاختبار؟ الا ما قبلش ال cadeau البشري غتكون علامة الخير. ايوا راك عارف شنو دار ال cadeau؟ شنو دار؟ حواه. اميره وكتخسري الهضرة، هادي الترابي. اخر واحد يهضر على الترابي هما نتوما، الدين ديالكم فليتو غير الوساخات. الاسلام دين السلام. لا لا باينة. واش باغي تدوخني بجهاد الدفع؟ وفين هو جهاد الطالب؟ لا لا لا، انت بزاف انت. تنتحداك ونتحدى اكبر لحية عندكم في المناظرة. الا خسرت نعطيكم اسرار مصر كلها. وإلا ربحتي؟ نرجع عند بابا معززه مكرمه. هادشي تخربيق. يا ودي على القايد يا ود. وعلاش غادي نصدع راسي معاك؟ نقدر ندير فيك كيما بغيت بلا شروط. ما عندك ما تستافد ديك الساعه، وغتبقى حياتك كامله عايش بتانيب الضمير انه مرا ضعيفه بحالي قدرت تقهرك. حاره مع راسك انتي. واش تيقتي غتغلبينا في مناظره وحنا واكلين الدين من فم الرسول وشاربين حتى التنخيمه ديالو؟ ناري باش عرفتي هاد الشيء؟ قلت ليك ما تقدوش عليا، تحقر العود يعميك. تسناي وحسن. نعم سيدي. عيط على عباده. بغيتو ديروا ménage à trois؟ بقينا هنا وعيط على عباده. واخا. مزيان من عيطتي لواحد قاري عليك. علاش كتحتقريني؟ انت ما سلمتي تا بانت لك الهوته مع محمد. الله يهدي من يشاء. الدرهم والدينار يهدي من يشاء ومن لا يشاء. علاش ما تهداوش الناس في مكة من كان محمد وصحابه مقودة عليهم؟ علاش تدخلوا الفلوس عاد ولا الإسلام تيجذب الناس؟ مشيئة الله. إلا كانت مشيئة هذا الإله هي القتل والاغتصاب، هذا راه ماشي إله، هذا رئيس عصابة. عيطتي لي يا سيدي. سيدك وسيدنا رسول الله. كاين شي ما نقضي؟ شوف هذه بنت المقوقس. تبارك الله وصل على النبي. عندي مشكل معاها. بلا ما تشرح لي يا مولاي، انا حلال المشاكل. كيفاش؟ باش عرفتيني علاش كنهضر؟ اودي عطيني معاها غير 10 دقائق نوجدها لك. تا اش كتقول؟ سول عليا ولاد الثعلبه كاملين، انا هو تقاب الدوار. تقاب؟ انا اللي كنتقب البكاره العاصيه، الاميره باينه من الشوفه بكارتها صعيبه، انا نقدها ليك. الفقيه اللي ترجينا باراكتو. قلت لك نتوما عقلكم غير في حجركم، من محمد الاصغر صحابي. مال هادي على الدسارات؟ عندها الحق ولد الزانيه، جبناك دير مناظره نصر الاسلام، انت جاي مهبط السروال، الله ينعل الاقاحيب ديال امك القحبه. هكاك بانوا على حقيقتكم، غنمصدي على خوه. التزمي حدودك. سير تقود، سير قول لعروه يجي يدير مناظره. الامر تاع سيدي، نجي نتقب من بعد. انا اللي غنتقب امك، درت تقود. واخا سيدي واخ. مالك كتكركري؟ الكتاب باين مغلافو، واحد تيفكر من جهازو التناسلي كيفاش بغيتيه يدير مناظره. حنا في حرب دابا، بنادم مركز مع الفتوحات. واش قال لكم شي واحد حنا مسدودين باش تجوا تحلونا؟ انت محلوله ولا مسدوده؟ يخ على بشار، دابا هذا سؤال تسولو. انا نقول لك غندير المعفون في الطبون ما يسيلش الدم من المعلوم، غتقولي لي بيكالا. واولاد الهاربات والنم، واش كاين شي بيكالا في القرن 7؟ ومالكم على تخسار الهضره عيفتونا. كتهضر بحال الا زعما انت داير معنا زوين. شنو درت ليك؟ رمضان قرب يسالي وحنا مازال في مصر، فتحنا شمال افريقيا بكري، اختصر زبي. الا اختصرت انت اول واحد غيسالي الدور ديالك. ولا الفرزيات لا، محمد مات هذه قرن وصنداله ومازال كتعطيه ادوار شرفيه. انا يلاه بنت في القباسات باغي تمحيني من الذاكره. هو غيبدا يبكي عليا تاني. كمل نشوفوا هاد الحلقه كيفاش غتسالي. وشوف شي جهه اخرى القلاوي، غتبقى حاضيني غير انا. واخا سيدي نستاهل، انا اللي درتها لراسي. يلا رقق صوتك وسير بينا لشي قنت اخر. وصلت الأخبار الكاذبة لمقوقس مصر، فهيأ الجيوش وبدأ الزحف إلى بابليون. لا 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 لا، مالك؟ خاصنا 10 الحلقات غير باش ناخذوا بابليون ونطلعوا للاسكندرية. نقز صاحبي. فين نحطكم دابا؟ نديركم خديتو مصر؟ لا، حطنا مازال ما دخلناش الاسكندرية. علاش؟ بغيت نشد الستون مع بنت المقوقس. صافي واخ، وركز في السكريبت. كون هاني. أسقط المسلمون قلعة بابليون، ثم توجهوا لحصار الإسكندرية، فوجهوا بمقاومة عظيمة، فطالت المعارك. ما بقاتش فيكم ثقة ولاد الطيط، الخواض والكذوب. غير تهدن مولاي. انت كيفاش تهدن؟ البلاد مشات، بنتي مشات، شهرين وحنا في الحرب مع هاد خانزين الزك. انت كيفاش غنتهدن؟ المهم هي الاسكندرية. دابا المسلمين غالبيننا ايه، ولكن غنديروا ليهم الريمونتادا. كلشي خوا بينا. هادوك الجواسيس جابوا شي معلومات ولا والو؟ قال لك المسلمين ناشطن ضاحكن نايكن. واش كاين شي معلومة على بنتي؟ ما تتبانش. قال لك يمكن حابسينها في الخيمة الكبيرة ديال ولد العاص. ترى غيكون حمل هذاك ولد الحرام. بنتك ذكية بزاف مولاي، ما تخافش عليها، غتسطط راسها. والشعب اش اخبارو؟ صراحة الدعوة ما تتفرحش، بداو القلاقيل، البروباغندا والوعود الكاذبة ديال الصلاعمه اثرت فضيعه في القلوب. واش كيسحاب لهم الا تبعوا الحياة يطفروه؟ واش ما شافوش شنو طرا في الشام والعراق وفي مصر نيت؟ بنادم راه عاطفي ومدوخ، الريح اللي جات ديه. مولاي اسمح لي نسولك وما تقلقش مني. التهضره الاخرى. الا غلبونا العرب فين غنمشيو؟ واش هاد العقلية الانهزاميه راه هي اللي خرجت على الامبراطورية. في الرومان راه كانوا كيتضاربوا حتى كيبقى فيهم اصبع. القدام ما كانوش حاصلين مع هاد الجراد، راه بزاف. حتى نوض قاعد نشوف لي كيفاش غنمشي نجيب بنتي ونرجعها، تما وليتو عندي بحال الوليات هنايا. والله حتى حشومه مدينة عريقة بحال الاسكندرية اللي بناوها العظماء طيح في يد هادو اللي تيشربوا بول البعير. انوض انت هو دير خدمتك، طيحتو عليا الضيم. طال القتال بين المسلمين والكفار، فشق الأمر على عمرو وصحبه. دير لينا شي حل صاحبي، راه كيف لا يعقل. تشرشمنا طايح اكثر من الواقف. والصحاب لك انا ما عارفش. مالك راسك قاسي، قسموا البلاد مع الرومان ومريضنا ما عنده كورونا. غتعصبني وما فيا ما يتعصب. وجيب لينا المساعدة من عمر باش نبان ضعيف. هاد الغرور اللي فيك هو اللي خارج علينا. وياه قلبوا عليا الله يرحم بها الوالدين. والحل؟ خليوني نفكر، نتلاقاو في المغرب. ما نحطيش المصلين غاديين وكينقصوا، حتى الرومان كينقصوا، راه مدوبليننا على 10. وخا تكون ادابيه تعرف الحسبة ما خارجاش لصالحنا. قلت لك خلينا نفكر، من بعد نقول لكم. فين غادي؟ لخيمتي. من نهار هرفتي على بنت المقوقيس ما بقيتيش داهية. تا انا لاحظتها. وباز واش ما كتشبعوش؟ من نهار حطينا رجلينا في مصر وانتم ساردين بالجنابه. وغي شوف لينا شي حل، راها قضية حياة او موت. ان شاء الله. ذهب عمرو بن العاص الى خيمته فوجد أرمانوسة تصلي. السلام عليكم. سلام ونعمة. كتصلي عاوتاني؟ التواصل مع المخلص هو اللي مخليني دايرة en marche. ياك ما مخصوصة من والو؟ شكرا، ولكن أنا مشدودة هنا رهينة، حدي سبتة، ماشي حياة هادي. كنتسنى غير يعيا باك ونتفاوض معاه عليك. شفتكم حصلتوا هاد المرة. حنا قلال وهما كتار. ياك ربكم قال لكم 100 منكم يربحوا 1000 منا. لا راه بدلها، ولات غير 100 يربحوا 200. ولا الملائكة فين هما؟ داكشي كان مع المؤمنين الصحاح، دابا كاين المنافقين. وفي غزوة أحد من كان محمد غيتقسم على 4، فين كانوا الملائكة؟ هذاك ابتلاء. قول لي إلا قتلتو با وخوتي وحبابي غتكرفسوا عليا بحال صفية؟ صفية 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 وعيقتو عليا مليت. تا قلت تهنيت منك ورجعتي. شكون هذاك حل العفطة؟ الكحلة هي امك. اوه كتشوفيه normal. انتم جبدتوني. صافي كملات. شكون هذا؟ اللي حواك حبيبه. تفو، هذا الرسول وهذا الشيطان. ما لقى الله غير هاد المكاريب يخدمهم معاه. كنت شفتي يسوع كي داير كون وليتي بوديه. المسيح ما توصلش لطفال رجليه. يسوع كان غير هداوي مقمل. رب المجد تاج راسك الكلب المصنان. ياك كتعبديه هو تبع كلامه، اللي طرشك في حنكك اليمن عطية حويك. الله يحرق حسك يا الشمكار، حيد عليا هاد السلاقط. مالي انا اللي جايبهم؟ انت اللي وركتي علينا. ياك تنقول غير الحقيقة. رديتيني مغتصب حقار اناني جبار. مغتصب حقار اناني جبار. معتصم حقار، اناني جبار. واش كاين شي وحده كامل قواها العقلية غتبغي تزوج بلي قتل باها وراجلها وحبابها؟ حكمه. وعلاش بقى ابو ايوب عس حدا خيمتك الليل كامل من كنتي كتغتصب فيها؟ كان تيكفت. شكون قال ليك؟ انت اللي قلتيها لي راس القلوه. والله ما انا. ريحتك راه عطات في كل مكان، خليتي جيل ديال المجرمين موراك. انا جيت باش نكمل مكارم الاخلاق. جيتي تكمل الحزاق. خاي سيمو ما غتربحش المعاطيه مع العيالات. علاش جيتو بعدا؟ محمد على سبه، غير تيسمع سميتو تيتلاح بلا slip. انت اش دخل الدحش ديالك الاسبوع الفرس؟ وصاني عليه الله نعاونو حيت غير هبيل. عاوني انا اللي حاصل. رد الدجاجة لماليها تبيض وتوحل فيها. عنده الحق، رد السيدة لباها، الله يعمرها دار داك السيد. وانت علاش ما كنتيش كتردهم؟ حيت تنقتل والديهم، ما عندهم فين يرجعوا. والله ما عرفت شكون الشيطان فيكم، انت ولا هو؟ سيدي عمر، سيدي عمر. مالك على الغوت؟ فين الاميرة؟ ياك صيفطتيها عند العيالة الحمام. ما تديش عليا. شنو واقع؟ بداو العسكر تيتزرطيو. ويلي شحال؟ غاديين وتيجروا معاهم صحابهم. واهي وين واود العاص. كتبانوا غير في الهمه وجه النحس. وطلقنا بشي plan، غدا ولا بعدو تلقى راسك بوحدك واقف قدام الرومان بحال جون سنو. حسن قول لعيالتي وجدوا الاميرة وكتب رسالة للمقوقس نصيفطوها معاها. شنو نكتب؟ من ولد العاص قائد المسلمين للمقوقس الحاكم على مصر المتين، ها بنتك مولات الصدر الحنين، عربوا المحبة والسلام في الحين، اعطينا البلاد لكم دينكم ولنا دين، بلا حروب بلا دماء وقلب حزين، فكر انت مول العقل الرزين. حاضر سيدي عمر. واش وقع لك ارتجاج في الدماغ ولا؟ ترى ديالنا الرودو البعاب عليه يعطينا. عارف ما غيقبلش. ايوا المصريين غيشوفونا درنا هاد ال geste الواعر وغيتقلبوا على الرومان. انت راك مفرج في فيلم الرسالة وقيل. خصنا مساندة من الداخل باش نربحوا الحرب. شوف ما نبقاش نتزايد معاك في الهضرة، غنركب على العود ديالي وغنبقى على القرص. تفشل الخطة غنمشي لتركيا ومن تما نحرق l'Europe. هاد البلاد ما بقى فيها ما يدار اخي الزين. احسن ما غديروا اتبعدوا مني غادي نطفروا حق الرب. سيدي عمر صيفط مال الاميرة والبريه. الله يحضر الخير والسلامة. امين. وصلت أرمانوسة إلى أبيها ففرح بها فرحا شديدا. قولي لي يا بنتي كي بقيتي، ياك ما تكرسوا عليك؟ مازال ما ولداتوش المراة داك اللي غيحط يدو على بنتك. علاش لقوك يا بنتي؟ واش هادو مكلخين حتى للدرجة؟ ما تيقش الوالد، حتى حاجة في الدنيا ما فابور، الموت وتتخلصت عليه. ما فهمت شنو الربح عندهم. شكون اللي طيح الفرامه وبلبيس وبابليون في يد الهمج؟ شكون؟ المصريين. ما فهمتش يا بنتي. الا انت الحاكم وما فهمتيش، تخيل مستوى الذكاء ديال الشعب. بنادم جليجه تيصحابو الا تقلب النظام كلشي غيولي زوين. طلقوني من الحبس باش يبينوا للمصريين شحال هما ظريفين ويزيدوا يجعروهم علينا. ولاد الحرام. وشنو المعمول دابا؟ دير للشعب فاش يتلهى، عطية شوية ديال المساعدات باش يتكالما. الرب يباركك يا بنتي، برافو عليك. نجحت خطة المقوقس فتكبد المسلمون خسائر كبيرة. سيدي عمر وصل الجواب من المقوقس. قرأ علينا قرأ. سيدي خلق البوندقاني الحاج العثماني فرع الدرسات. ها اللي قالت الشواف. هينا معاك ما كتسمعش الهضرة. غير وفروا النصائح ديالكم، غادي نمشي عند عمر نجيب المساعدة. ومالك كتجرجر فينا؟ كنت رسيها شحال هادي. واللي فات مات، عندكم نرجع نلقاكم خويتو ال secteur. ما تخافش. غا ما تعطلش. خفا زربا. بعد 7 أيام من المسير وصل عمرو بن العاص عند خليفة المؤمنين عمر، فوجده يحتفل مع أصحابه بفتوحات المسلمين. اتبرعوا ليا مع راسكم، المهم تيبغيه الله. والله ما كاين بحال الاسلام، فرحي القريد دنيا واخره. ما كاينه فرقع، كل شي حلالا بلالا. موجود القحاب نقصنا الشراب. ما خليتها للجنة ومخربوها تورنيات. صراحة ما كرهتش ولد العاصي صيفط شي voyage جديد ديال التوت، نبدلو شوية. امير المؤمنين، امير المؤمنين. شنو؟ عمرو ولد العاص. والله تا ربي كيبغينا، يلا جبدناه، دخل الخير اللي جاب. السلام عليكم ورحمة الله. رحبوا معنا بالارطابون. انا طبون؟ الارطابون بلغه الرومان معناتها القائد. مالك جاي عرقان وقلواني بحال كلب هاروش؟ فين التيتيز والسبايا والذهب؟ خليني غير ارتاح شوية، سيمانه ديال الصفر والشموش القايده. تجاوب الخليفة. باينة عراو ليه السوا عاوتاني وجاي هارب. الهاربه هي اختك. سكتونا، اجي ريح. يا بسم الله. جيبوا ليه النبيذ يحلي فمو. هضر صاحبي، ما عنده ما يقول. عاود لينا اخي العصعوصي، ياك شي باس ما كاين. نهار جيت عندك على ود غزو مصر، وعدتك انني غرد لك المساعدة ب10 المرات. واش وفيت بالوعد اكثر ولا لا؟ كاينه. ايوا دابا راني محتاجك اكثر من اي وقت فات. ياك ما خسرتي الحرب؟ لا، قاتلينا لينا غير الاسكندرية ونطغاو. شنو محتاج؟ الرجال والسلاح. هاني غنبرعك، دي معاك 1000 عسكري، دخل يا الرومان. الله يهديك الدا عمر، واش حساب لك مضاربين مع سرق الزيت؟ راه القضية حامضه. وباينه كذاب، خسر المعركة وجاي يشقر العاقه ويهرب. اللي كذاب وباغي يسرق الفلوس اشنو غيدير بالعسكر؟ شحال خاصك؟ 12000. تماك غادي تحرر اوكرانيا؟ كنا كنربحو مخاريات على قدومها ب 260 صحابي. الزمان تبدل عمر، راك شفتي في الشام وتمحنا، هادو في مصر راه عصبه ولاد الواد. عطيتك 12000 وتقتلو، غادي نخسرو مصر والشام والجزيرة. والله تعطيني المعاونه تنصيفط لك بكل مجاهد 10 ديال المصريات مبزلات هزات بيضات عريانات. كذاب، صيفطتيني العزيات بعناهم غير في السويقه. باش تعرف نيتك ناقصه. سمعتي بالبربر؟ ولاد القاف هادوك. شكون قالها لك؟ الرسول. ما تكذبش على رسول الله، احاديث ضعيفة هذيك. والتالوت. مالهم البربر؟ بناتهم بحال البلار. اذا احاديث ضعيفة بصح. عمر قيم. ضروري تقيم الوضعية ودير القرارات الصحيحة. عندك تكون كتطمع فينا وما كاين والو. دابا دويتي. اللي واقف بيننا وبين ملفي البربر هو المقوقس. الاخري يصيفط لنا قافله ديال السودانيات. تقليد على رقبتي، الا كذبت بغيت نبات ما نصبح. غادي نعطيك اللي طلبتي، ولكن غيمشي معاك الزبير والمقداد. ولد العوام واخا قاصح قلبه بيض ورجوله، ولكن هذا المقداد ديال الزب غادي غير يقوس علينا. خفتيني نفضحك؟ كون ما انا والحيمه الطريه اللي كنصيفطها ولد القحبه كون راك مازال خاشي في زك معزة يمانيه. بركة من الزافيط، خاص يكون التوازن ولد العاص. ما يمكنش تكون مع الناس اللي تيقولوا لك ديما امين. المقداد هو المعارضة. مربوحه، سير على الله، نضربوا الحديد ما حدو سخون. مالك مزروب؟ كل ما تعطلنا كل ما تقوات الرومان وتقلوات الفرص ديالنا نحكموا شرع الله ونسبيو التيتيس. يلا يلا، حي على الجهاد. الزبير سير جمع المجاهدين، المقداد وجد الخيل والسيوفه. والله اكبر كبيرة. على بركة الله. وصلت جحافل المسلمين إلى الإسكندرية، فهزم الرومان وتشتت شملهم. بكرة يا اسكندرية حترجعي، بس مش حتكوني زي زمان. ذكراكي في قلوبنا هتعيشي، والتاريخ شاهد على المكان. فين كنتي تزود القحبه؟ واش عميتي؟ ها هما 10,000 قدامك. ما تدوخنيش، فين البربريات؟ مازال ما وصلناش ليهم، مازال بعد شوية. وعلاش كذبتي على الخليفة؟ ما تعيقش صاحبي، هاني نعديو بالزرق تيجيب الله الغوص. اللي سمعك يقول نتوما عندكم بلق. وياه الا كبرنا بالعدس نبقاو حياتنا كاملة نضربوا العدس. نتوما اصلا اش كديروا معانا في مناصب القارة؟ حنا عشران ولد العاص داخلين في البيعة وشريه باك صاحبي. القوا باردة التابعين ديال الزب. حنا دوزنا العذاب والميزيريه وهما جاو تيعرفوا غير الهوا والحوا. عمر كلفنا نتعاونوا ما نديروش الخصام بيناتنا، مازال تابعنا بزاف. ها مول العقل هضر. شنو تابعنا؟ ما يصرف في جيبنا. البربريات القلاوي. تمال قيمتي على البلقاس تمشي للجنة ورا ما تكوي. فرخ في اليد حسن من 10 فوق الشجرة. انت جاي هنايا ممثل المعارضة ولا ممثل بورنو؟ حنا راه في لحظة تاريخية غادي يحاسبنا عليها الله يوم القيامة. باركه من القوارب، نقول لنا فين كاين حتى نمشيو نجيبوهم نساليو هذا ال projet. الزبير متفق مع هاد الكفات؟ وعلى حسب الخطة اللي رسمتيها. الخطة هي ليبيا. أزول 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 أصلي أمازيغي لا يزول، عمري نرضى بالدل، حر وحالي ما يتبدل، من صغري وأنا غلطان قالوا لي كتوب وبهتان، واخا تبدل اللسان أمازيغي وعالي الشان، يتامزغ شحال بكيت عتاريخ للي ما قريت، أنا ما بعت ما شريت أرضك وهواك اللي حبيت. أزول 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 أصلي أمازيغي لا يزول، عمري نرضى بالدل، حر وحالي ما يتبدل. أزول أزول أزول.